بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. أهلا وسهلا بكم، إن شاء الله تكونوا بخير وهانيين وبصحة جيدة وانتم تشوفوا في هذا الفيديو. اليوم جبت لكم les tartelettes حلوين. نبداو بالمقادير على بركة الله. عندنا كأسين من الطحين اللي هما 250 غرام، عندي 3 ملاعق تاع سكر، عندي 125 تاع زبدة مقطعه كيما هكا كارويات، وعندي ملعقة صغيرة تاع فانيلا، وعندي 3 ملاعق، 2 ولا 3 ملاعق اللي نلايمو بهم العجينة، وعندنا العطر تاع اللوز اللي يديروه في المحلات باش يجوا les tartelettes كيما تاع المحلات. نبداو على بركة الله. نجيبو récipient، والقرصه تاع الملح ما نسيوهاش، راهي في ال récipient هاي وينه. نبداو على بركة الله. بسم الله الرحمن الرحيم. بسم الله، ندير الطحين اللي هما زوج كيسان 225 غرام، عندنا 3 ملاعق تاع سكر رطب، 3 ملاعق كبار تاع سكر، مش معمرين، ماشي bombés، مش معمرين بزاف. عندنا الملعقه تاع الفانيلا، وعندنا الرشه تاع خامة الحلويات او على راس الملعقه، دوك نوريكم كيفاه على راس الملعقه، رشه ولا على راس الملعقه، ما نكثروش باش ما طلعناش الخليط. بسم الله. خميرة الحلويات تجي فيها كويرات، لازم تصيروها، لازم. درنا الطحين ودرنا الفانيلا ودرنا خميرة الحلويات ودرنا باقي ودرنا القرصة تاع الملح. donc نديرو 125 غرام تاع زبدة، درنا 250 تاع فرينة، نديرو 125 غرام زبدة ونبسوها مليح مليح، نبسها غير بالاصابع، نبسسها مليح مليح بالاصابع. بسها مليح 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 حتى بعد اللي بسستها كاع كيما هكا، راهي كيما راهي مرمله. ندير ملعقة تاع زيت تاع عفوا ملعقة تاع حليب، ندير ملعقة تاع حليب، وندير عطر اللوز، ندير قد ملعقة صغيرة. هذا هو اللي يعطي البنه كما تاع المحلات، والبغي بالاصابع ولا يمها. درت ملعقة تاع تاع حليب. نزيد ملعقة ثانية. والله إلا مثلي درت ملعقتين تاع حليب. هذيك الملعقتين تاع حليب اللي مثلي ما نعجنها ما والو. نديرها في بلاستيك غذائي وندخلها الثلاجة. الحليب يكون بارد والزبدة تكون باردة. نديرها في بلاستيك غذائي، تكون العجينة طرية، العجينة تكون طرية. في بلاستيك غذائي. وندخلها للثلاجة ونخليها مدة من 15 دقيقة حتى نصف ساعة. وين ما خليتوها تكون تساعدكم في الخدمة. عندنا هذا les moules تاع ال tartelettes، وعندنا فاني هذو انا مضاري نخدم بهم ما يلصقوليش، ندهنهم شوية زيت وصاي. دوك نجيب العجينة من الثلاجة. نجيب العجينة من الثلاجة. نقطع منها شوية. ما نلايمها، وحتى كي نكمل هذيك اللي درتها نعاود نحطها في الريسيبيون، نقطعها قطع هكا. ونديرها في الريسيبيون. وندير كرة هكا، نحلها هكا في يدي، نحل كرة هكا في يدي، وندير في المول، ونبدا نطلع في الحراف، نطلع في الاحراف. نركز على هذا الحواف تحت هنايا باش الحبة تجيكم la forme باينة. نديرها كيما هكا، نزيد نعاود معكم وحده ونثقبهم مليح مليح مليح، نثقبهم مليح بالفرشات، نثقبهم مليح مليح باش ما يطلعوناش في الفرن. ونبدا نطلع في الحواف، نفردها شوية في يدي ومن بعد نديرها ونبدا نطلع في الحواف. انا ما نحبش نحلها بالحلال. ونقطعها دوائر، نعاود نديرها في les moules. من بعد هذوك les شيتات اللي تلمدوهم من بعد ما يصلحوا لكمش، يجوكم كلي يبداو يتكمشوا هذوك les شيت. اللهم ديروا كيما هكا، هكا تجيكم سهلة. انا نيشان ديرتها، ما نقصت لا حواف لا والو، ما نقصت الحواف. انا قبضوا غير la forme تاع الحبات. ونكمل معاكم كاع، ندير كاع كيما هكا، نكمل كاع الحبات وما نرجع معاكم باش ما نشدكمش في التشكيل. بعد اللي كملتهم كاع جوني 13 وحده. دوك نتقبهم كاع، كيما هكا، ندير فيهم ثقوب، نثقبوهم مليح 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 كيما هكا كاع، ماشي في الحواف، غير في الوسط، غير في الوسط كيما هكا. ثقبوهم كاع وندخلهم للمجمد 15 دقيقة ونخرجهم. دوك نثقبهم كاع وندخلهم للمجمد. بعد اللي ثقبتهم كاع نديهم للمجمد ربع ساعة ونعاود نخرجهم مباشرة نطيبهم. انا عندي les tartelettes تاعي، les moules تاع les tartelettes كبار، نتوما لا عندكم صغار بغيتو تجو كمية كبيرة اكثر من هذه ديروا les moules صغار. وهاهم من طابو، شوفوا كي حمرتهم مليح مليح باش ما يجوش طرايه. جاو حمرين وشابين. دوك نعمروهم بالكريمه تاع الليمون اللي درناها مع بعض. الكريمة تاع الليمون دوك نحط لكم الرابط تاعها في صندوق الوصف اللي درناها مع بعض. ونبدا ندير في كريمة الليمون. هاي هي كريمة الليمون، وندير معاها ليمونه، ندير معاها شريحة من الليمون. ودوك ندير لهم كاع كريمة الليمون ونرجع معاهم. وندير شريحة تاع ليمون، ندير شريحة تاع ليمون كيما هكا ونعمرهم كاع. وهادو هما les tartelettes زيناهم مع بعض. هذه هنايا درت فيها تاع الجوزية، موس الجوزية اللي صنعته درت في نفس ال poche اللي كنت نواسي فيها. وهنا درت crème chantilly مع الجوزية، هنا درت الموس الجوزية من تحت ودرت crème chantilly. وهذه فاني اللي بغى يديكوري بالاخر اللوز effilé يديكوري، واللي بغى يديكوري باش الشوكولاتة درناها في المبشره ويديكوري بها، يديكورو بها هكا في الوسط. ديروا الشوكولاتة باش نكسروا اللون، نكسروا اللون تاع الشوكولاتة تاع واللي يحب يدير الاحجار تاع الشوكولاتة. يحب يدير هاد الاحجار تاع الشوكولاتة باش يكسر اللون يدير، ما نديروش فيهم كاع. وانا غير بغيت نعطيكم فكرة وصاي. انا نبغي tartelette ليمون ليمون برتقال برتقال، وهذا هو الليمون بالليمون. وهذا درت فيهم الشوكولات، درت فيهم الشوكولات. وهادو هما les tartelettes. نقسم لكم حبه باش تشوفوا، نقسم لكم حبه باش تشوفوا. نقلع الليمونه. يتفتت في الفم. تجي مقرمشه، تجي طبقه مقرمشه. واللي مش مشارك في القناة يشارك ويفعل الجرس ليصلكم كل ما هو جديد. والسلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته.